صباح النور حبيباتي ومحبة الرسول، ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وانتم تشاهدوا في هذا الفيديو. اليوم حبيت باش نهزكم معايا الجولة محل ياسر تحفون تركي يبيع في الاثاث وال meuble الاثاث هو بال meuble بالالمانية، والديكو والماعون وكل ما يخص المنزل. نخليكم معايا مشاهدة طيبة، ان شاء الله يعجبكم. عسلامة حبيباتي، رجعت للدار من بعد ما صورت لكم الحانوته هذيك نتاع الاتراك. هذا عجبني خذيته، هي فما الالوان هذه الكل، انا اخترت اللون هذا. فما اللي ما فماش لكحل، قلت وانت تدري ما هو تمشي الموضة نتاعو، خذيت هذا، حبيت نوريه لكم. تعديت باش نشوف له كيسان نتاع قهوة يا اخي ما لقيتش. في هذوما الزوز تاع الزيتون، هو نتاع فطور الصباح، هذا service تاع فطور الصباح الاتراك يستعملوهم. هذوما كيسان التاي، هذوما زاد الصحافي، ومعاهم لصحنا هذوما. حبيت باش نشري لهم نتاع القهوة، نولي نستعملهم مرات قهوة مرات تاي، خاطر انا مش ديما نشرب تاي في الفطور الصباح. ما لقيتش اللون هذا، يلزمني المرة الجاية نهزو معايا ونختار له لون، يا يبدا فاتح يا يبدا غامق. بالطبيعة هو معاه لصحنه. صراحة فيها برشا حاجات ياسر تحفونه. معاه الصحن هذا تاع الجاتو الا نتاع حاجة كبيرة، ومعاهم لصحنا الصغيرين هكا، لصحنا الصغيرين مزينين، والصحن الكبير simple. عجبتني الورده هذه، ان شاء الله يا ربي يعجبكم. حلو ياسر، عجبني اللون نتاعو تحفون. ويبقى ديما وتعديت قضيت قضيات مش برشا خاطر عندي كل شيء. تعديت قضيت قضيات، انا خذت شيبس هذا، بسم الله، خذت تمونه هذيا واحدة بالنوتيلا بقلبو من داخل كريبل، واحدة بالنوتيلا واحدة بالمعجون. خذيت البشكوتو هذا نلقيه مرخصين فيه، خذيت منه 3 باكوات بالمعجون هذا bio. وخذيت الفرماج هذا cheese، انا نفطر بيه لاكتوزا. تعدينا الاكشن، خذيت زبدة هذيا حارة موجه، وخذيت من عند التركي، انا جبت من بوسنيا، ما خذت هذا مارشمالو. تحب تعمل به براوني حلال، لقيته في الحجم الكبير، فيه الالوان الاخضر وال pistache وال mauve، اخذته. هذوما اعواد نتاع العنبر. وخذيت هذا حبيت منه في ال doré، كيما ال doré نتاعي اللي خذيتهم المرة اللي فاتت، اما ما لقيتش، وليت خذيته في l'argent، هو اللي يتماشى مع نتاع القهوة، ال service القهوة نتاعي كما تشوفوا حلو محليه. الحاصل ان شاء الله يا ربي ال service يعجبكم، اكتبوا لي في les commentaires. لهنا حبيباتي وصلت معكم لنهاية الفيديو، ان شاء الله يا ربي الجولة معايا عجبتكم، والحانوت نتاع التركي عجبكم، والمشتريات اللي شريتها. نقول لكم bisous، ما تنسوش باش تدخلوا العالم يسرى، غيرتوا من بعد راس العام مع كوجينة ايمي. واكتبوا لي في les commentaires، ما تنسوش ال like، les commentaire ات الحلوة اللي ديما توصلني منكم، والتشجيعات. الى اللقاء الى فيديو قادم حبيباتي. زادت نجموا تدخلوا الانستغرام، اللي ما يعرفش الانستغرام زاد بدلتو عالم يسرى. مرحبا بكم، نحبكم برشا. bisous، الى اللقاء الى فيديو قادم. bisous، bye bye.